السلام عليكم حبايبي. للي طلبوا من عندي اسوي لهم قص الدجاج، اليوم راح اسوي لكم قص الدجاج نفس طريقة قص اللحم اللي نزلته قبل فترة على صفحتي باليوتيوب والتيك توك. يعني هو تقريبا نفس طريقة قص اللحم ما عدا اختلاف بسيط. تابعوا الفيديو وياي للأخير وشوفوا الطريقة. المقادير عندي نفس اللي سويناه ويا قص اللحم نسوين ويا قص الدجاج، ما عدا اختلاف بسيط هو نوع البهارات. هناك بهارات قص لحم، هسه نخلي هنا بهارات قص دجاج. اخذت هنا نص كيلو صدر دجاج، 150 غرام ليه، ملعقة كوب بهارات قص دجاج، ملعقتين روبة، عصير ليمونتين، ربع كوب خل، وبرش ليمونة.